جيت هنا نهز ال mandat الشعبي كاش، جات لي الصدمة في هذا العواشر، في هذا العيد. بنادم راه عنده الدراري، وبقيت حاير ملي جات 500 الف فرانك، بقيت مصدوم ونيشان وفرحت منه بزاف، ماشي غير شويه، فرحت منه بزاف هذيك 500 الف فرانك. كنشكرهم كاملين، كنشكر الشعبي كاش، كنشكرها كاملين، فيهم اللي خدامين فيه كبير فيهم وصغيرا. راه هاد الدراري، هاد الوليدات راهم فرحوا معايا، هاد الوليدات ديالي، حنا غير الدراويش. السيد يعني اول مرة كيجي، جات له الربحه في هذه المبادرة ديال الشعبي كاش MDT ديال راس السوق. الحقيقة واخا اول مره، يعني فرحنا ليه بداك يعني داك ال montant جاي مزيان، يعني جات يعني في المناسبة 5000 درهم، واحد ال montant اللي هو مزيان. كنشكروا الشعبي كاش على هذه المبادرة الطيبه، والحمد لله ملي جا داك السيد بعدا درويش، ونتمناو الناس ال clients الاخرين، نتمنى لهم التوفيق ان شاء الله، ونتمنى لهم الربحه. MDT هذه السنة هذه اخترت درت واحد المسابقه، واخترت دير واحد المسابقة رائدة جدا في هذا المجال هذا ديال راس السوق. هذه المسابقة يعني الهدف ديالها هو افراح ما يقارب 1000 زبون ديال الشعبي كاش. واللي بغى يشارك في هذه المسابقة عليه يقصد الوكالات ديالنا ديال الشعبي كاش بارسال او استقبال الاموال وطنيا ودوليا. والجائزه الكبرى يمكن انها توصل حتى ل 5000 درهم. ومن هذا المنبر كنتمنى يعني الاخر التوفيق جميع الزبائن ديالنا.